بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديال لو كور فيزيك ستاتيستيك. في الفيديو اللي فات تعرفنا على شنو هو ان بوزون وشنو هو ان فيرميون، وقلنا بان لي بوزون كيخضعوا لا ستاتيستيك دو بوز اينشتاين ولي فيرميون كيخضعوا لا ستاتيستيك ديال فيرمي ديراك. في هذا الفيديو غنتعرفوا على اشنا هي ايطا ماكروسكوبيك، اشنا هي ايطا ميكروسكوبيك، كذلك غنتعرفوا على لا ديجينيريسونس. اول حاجه دي زيبوتيز اللي غادي نبقاو نخدموا بهم دائما هو ان لي بارتيكيل ديال شي سيستيم سون سونز انتراكسيون اونتر ال. الا كان عندي واحد لو سيستيم وفيه بزاف ديال لي بارتيكيل فكنعتبر بان هادوك لي بارتيكيل حتى شي وحده ما كتعطي انرجي للبارتيكيل الاخرى. لو نومبر دو بارتيكيل اي فيكس، كذلك العدد ديال لي بارتيكيل كيبقى ثابت. L'énergie totale du système est constante et est égale à l'énergie interne. Ou l'énergie totale كيكون هو l'énergie interne. بحيث l'énergie interne كتساوي هي la somme ديال NI epsilon I. مثلا نفترض إلا كان عندي النيفو الأولاني epsilon 1 فيه جوج ديال لي بارتيكيل والنيفو الثاني epsilon 2 فيه 4 ديال لي بارتيكيل. فالانرجي انترن كتكون هي جوج في epsilon 1 زائد 4 في epsilon 2. Les particules ont une suite d'énergie epsilon I répartie sur des niveaux discrets éventuellement dégénérés GI. قلنا chaque niveau كيكون فيه واحد العدد ديال لي بارتيكيل. إلا خدينا مثلا نيفو مثلا epsilon 2 نيفو دينيرجي جوج، يعني كاع لي بارتيكيل اللي عندهم لينيرجي epsilon 2. فهاد لي بارتيكيل واخا عندهم نفس الانرجي فهاد لي بارتيكيل تقدر تكون عندهم دي زيتا كونتيك مختلفين. شاك جروب، يعني كل مجموعة من هادوك لي بارتيكيل اللي عندهم ايتا كونتيك متشابهة كنجمعهم في واحد الكاز وحدة. هذا هو اللي كيعبر ليا على لي بارتيكيل اللي عندهم نفس ليتا كونتيك. هادو بالنسبة لي بوزون. واش قلنا على لي بوزون بانه ماشي مشكل بليزيور بارتيكيل يمكن يكون عندهم نفس ليطا كونتيك. العكس بالنسبه لي فيرميون كمثال على ذلك الالكترون. شاك بارتيكيل كتكون عندها ايطا كونتيك وكتكون فيها بحدها. ما يمكنش دو بارتيكيل يكون عندهم نفس ليطا كونتيك في شي سيستيم. وكمثال خدينا الالكترون. دابا باش نتعرفوا مزيان على لا ديجينيريسونس غناخدو مثال ديال لاطوم. واحد النيفو ان دينيرجي يمكن ليه يهز دوز ان كاري الكترون. النيفو الاولاني يمكن ليه يهز جوج، الثاني يهز 8، الثالث يهز 18 وغاديه بحال هكا. كنقول في هاد الحاله بان النيفو ان راه ديجينيري دوز ان كاري فوا. علاش قلت ديجينيري دوز ان كاري فوا؟ الا خديت مثلا النيفو الثاني كيهز 8 ديال لي زيليكترون، هادشي كيعني بان عندي 8 ديال لي كاز من هذا، 8 ديال لي كاز من هذا بالنسبه لي فيرميون. وهاد لي كاز كاملين عامرين بحيث كل الكترون كياخذ ليا واحد ليطا كونتيك. ويقدر مثلا ما يكونش عندي هاد لي زيطا كونتيك كاملين مثلا عامرين. ماشي بالضروره، يقدر النيفو ما يكونش عامر كامل، يعني هذاك العدد ديال لي بارتيكيل ما يكونش تساوي ليا بالضبط هو هاد الجي اي هو شحال عندي من كاز. ماشي بالضروره يكونوا بحال. كتذكير على لو برينسيپ ديكسكلوزيون دو بولي. البرينسيپ ديكسكلوزيون دو بولي كيقول لك بان دوز الكترون ديال نفس لاطوم ما يمكنش يكون عندهم لي كات نومبر كونتيك ايدونتيك. الا كان عندهم ان و ال و ام بحال فكيختلفوا في الاس اللي هو لو سبين. وحده الكترون كيكون عنده لو سبين ان دومي، والالكترون الاخر كيكون عنده واحد لو سبين موان ان دومي. اذا هذا بالنسبه لا ديجينيريسونس. اشنا هي ايطا ميكروسكوبيك واشنا هي ايطا ماكروسكوبيك؟ ملي نقول لك ايطا ميكرو ولا نبداو بالماكروسكوبيك هي الاولى. ملي نقول لك ايطا ماكروسكوبيك ديما ماكرو كتعني شي حاجه كبيره، يعني غادي تقول لي كل نيفو شحال فيه، كل نيفو دينيرجي شحال فيه. مثلا تقول لي النيفو الاولاني
فيه 5 ديال لي بارتيكيل، النيفو الثاني فيه 7 ديال لي بارتيكيل، النيفو الثالث فيه 8 ديال لي بارتيكيل. ولكن ملي نقول لك عطيني ليطا ميكروسكوبيك غتقول لي النيفو الاولاني فيه 5 ديال لي بارتيكيل، وبالضبط غادي تقول لي جوج ديال لي بارتيكيل عندهم ليطا كونتيك بحال بارتيكيل عندها ايطا كونتيك مختلفه على دوك الجوج، ودوك المهم غاديه بحال هكا، يعني كتدخل ليا في لي ديتاي. غنشوف واحد ليكزارسيس باش نفهمو مزيان هاد ليطا ميكروسكوبيك اي ليطا ماكروسكوبيك. Soit deux niveaux d'énergie epsilon A et epsilon 2 dégénérés respectivement une fois et deux fois. النيفو الاولاني ديجينيري اون فوا، يعني جي واحد، يعني جي واحد كتساوي واحد، يعني كتعني بانني عندي كاز واحد من هذا، وبما انني في النيفو الاولاني كنسميها جي واحد كتساوي واحد. وقلنا النيفو الثاني ديجينيري دو فوا، يعني جي جوج كتساوي جوج، يعني عندي جوج ديال لي كاز. هو هادشي اللي كنشوفو قدامنا هنايا. النيفو الاولاني كاين عندي كاز واحد، النيفو الثاني كاين عندي جوج ديال لي كاز. Deux particules identiques et supposées discernables sont distribuées dans ces niveaux. عندي جوج ديال لي بارتيكيل، وهاد لي بارتيكيل كنعتبرهم ديسيرنابل يعني يمكن ليا نفرق بيناتهم. في هاد الحالة كل وحدة غنسمي وحدة سميناها A والأخرى سميناها B. Montrer par un schéma les complexions, les états microscopiques et les états macroscopiques possibles. غادي نعطيو واحد لو شيما ديال لي كومبليكسيون. لي كومبليكسيون هما اشنا هما التركيبات الممكنه بالاستعمال ديال هاد جوج ديال لي بارتيكيل. و لي زيتا ميكروسكوبيك اي لي زيتا ماكروسكوبيك احنا غنشوفهم حتى هما كيفاش القضيه ديالهم. لي كومبليكسيون يعني بشحال من طريقه يمكن ليا نوزع هاد جوج ديال لي بارتيكيل على هاد لي نيفو، وهما هادو كاملين. يمكن ليا نوضع هادوك جوج ديال لي بارتيكيل بجوج في النيفو الاولاني، يمكن لي ايضا نوضعهم بجوج الفوق في الكاز الاولاني، يمكن لي اليسر عاوتاني لي اليمين، يمكن لي ندير ايضا وحده الفوق وحده لتحت، ونعاود نقلبهم عاوتاني بي الفوق ولتحت هادي لحقاش راهم ديسيرنابل يمكن لي نفرق بيناتهم. كون كانوا انديسيرنابل راه غتكون هادي نفسها، عاوتاني وحده الفوق على اليمين في الكاز الثاني وحده لتحت، وهكا غندير. وكتلاحظوا بان هادي ها هي راه ماشي بحالها، هاد ا بي راه ماشي بحال هاد الا بي الاخرى. هنا ا كاينه في كاز و بي كاينه في كاز، هادي راه كاين بجوج في كاز واحد. وفاش كيكونوا عندي في كاز واحد ديك الساعه داك الترتيب ما كيكونش عندي مهم، لحقاش هاد لي دو بارتيكيل عندهم نفس ليطا كونتيك. وكنلاحظ هنا كاين اختلاف بين هاد ليطا ا بي و بي ا. اذا شحال عندي من كومبليكسيون ممكنه؟ عندي 9. هادو هما لي كومبليكسيون، التركيبات الممكنه هما 9. دابا بالنسبه ليطا ميكروسكوبيك، قلنا ليطا ميكروسكوبيك يعني غتجي تقول لي بالضبط بلي ديتاي كل نيفو شحال فيه من بارتيكيل، وبالضبط داك النيفو كل بارتيكيل يعني شحال من بارتيكيل عندهم نفس ليطا كونتيك. اذا كنلاحظ بان هاد لي كومبليكسيون كاملين مختلفين ما كيتشابهوش. اذا عندي 9 ايطا ميكروسكوبيك، حتى وحده فيهم ما كتشبه الاخرى. دابا ملي غنجيو ندويو على لي زيتا ماكروسكوبيك، قلنا على لي زيتا ماكروسكوبيك يعني غتقول لي فقط كل نيفو شحال فيه من بارتيكيل. مثلا في هاد الكومبليكسيون الاولى عندي جوج ديال لي بارتيكيل في النيفو واحد، زيرو الفوق، عاوتاني هنا عندي جوج الفوق وزيرو لتحت، يعني عاوتاني عندي هنا جوج الفوق وزيرو لتحت. اذا شنو هاد الجوج كتشبه الثلاثه، واش عندي جوج الفوق وزيرو لتحت. هادشي علاش غنديرو هنا جوج ايدونتيك لثلاثه متشابهين. عندي عاود ايدونتيك لثلاثه و 8 و 9. فين هي الثمانية؟ ها هي الثمانية كتقول حتى هي عندك جوج ديال لي بارتيكيل الفوق وزيرو لتحت. نعاود تاني 9 جوج ديال لي بارتيكيل الفوق وزيرو لتحت، يعني ما كندخلش لي ديتاي، كندوي فقط على لي نيفو. كذلك بالنسبه الربعه عندي بارتيكيل الفوق وحده لتحت، الفوق لتحت وحده الفوق وحده لتحت وحده الفوق وحده لتحت. اذا هادو كاملين متشابهين، الربعه والخمسه والسته والسبعه كاملين متشابهين،
وبالتالي كنلقى بأن عندي فقط 3 زيتا ماكروسكوبيك. دابا تعاملنا مع لي بارتيكيل كأنهم بأنهم ديسيرنابل، يمكن ليا الفرق بيناتهم. دابا غادي نشوف إلا تعاملت مع هاد لي بارتيكيل بأنهم انديسيرنابل، يعني ما يمكنش ليا نفرق بيناتهم، يعني أ تكون هي نفسها لبي. غادي نشوف شحال غتولي عندي من إيطا ميكروسكوبيك وشحال ما غتولي عندي من إيطا ماكروسكوبيك. إلا وضعت الأ كتساوي بي، غادي نعاود نكتب هادوك لي كومبليكسيون على هاد الشكل. إذا اش غادي نجي غنلقى بأن عندي 3 زيتا ماكروسكوبيك. نفس الشيء عندي جوج الفوق، عندي جوج لتحت، زيرو الفوق، عندي عاوتاني جوج الفوق، زيرو لتحت، جوج الفوق، زيرو لتحت، هادو متشابهين. عاوتاني وحده الفوق، وحده لتحت، وحده الفوق، وحده لتحت، وحده الفوق، وحده لتحت، وحده الفوق، وحده لتحت، هادو كاملين متشابهين. وعندي عاوتاني جوج الفوق والو لتحت، جوج الفوق والو لتحت، هادو كاملين. هاد 8 و 9 كيشبهوا ليا الثلاثة والجوج. إذا في التوتال كنلقى بأن عندي 3 إيطا ماكروسكوبيك. ولكن ملي غادي نجي ندوي على لي زيطا ماكروسكوبيك غادي نلقى عندي 6. فين هما هاد 6؟ لاحظ معايا، عندي الوحدة ما كاين حتى شي وحدة كتشبه ليها، يعني الكومبلكسيون الأولى ما كاينش شي وحدة كتشبه ليها. كذلك بالنسبة للثانية ما كاينش شي وحدة كتشبه ليها. بالنسبة للثالثة هاد الثالثة ما كتشبهش للجوج، لحقاش هاد جوج ديال لي بارتيكيل كاينين في الكاز الأولاني على اليسار، الآخرين كاينين في الكاز الثاني على اليمين. الرابعة والخامسة كنلاحظ بأنهم كيتشابهوا، ما كيتشابهوا. إذا الرابعة راه كتشبه الخامسة، غادي يتجمعوا ليا في إيطا ميكروسكوبيك وحدة. بالنسبة للستة والسبعة حتى هما بحال، إذا 6 إيدونتيك ل7. وكذلك بالنسبة للثمانية والتسعود حتى هما إيدونتيك. إذا في التوتال كنلقى بأن عندي 6 إيطا ميكروسكوبيك. دابا بالنسبة للشق الثاني ديال لا كيستيون، si les particules sont des électrons, combien restent-ils d'états microscopiques et macroscopiques compatibles avec la nature de ces particules. دابا غنعتبر بأن هاد لي بارتيكيل راهم عبارة عن دي زيليكترون. إذا إن فوا تسمع إلكترون يعني أنني كنتعامل مع لي فيرميون، يعني مع هاد المجموعة الثانية ديال لي بارتيكيل. واش كتقول لي لي فيرميون كتقول لك من المستحيل يكونوا عندك جوج ديال لي بارتيكيل ولا ثلاثة ولا أربعة، ما يمكنش يكون عندهم نفس ليطا كونتيك. يعني كل بارتيكيل كتاخد ليا، كل بارتيكيل كتكون عندها إيطا وحدة. يعني كاز ما يمكنش يكونوا فيه جوج بارتيكيل. هادشي اللي غادي نديرو حتى حنا، يعني الحالة الأولى فيها جوج ديال البارتيكل، هذه كنسميها امبوسيبل، ما يمكنش. يعني الأولى والثانية والثالثة امبوسيبل، هادو امبوسيبل. كنجيب النسبة. دابا اش غتبقى عندي؟ غتبقى عندي فقط 4 و5 6 7 8 9، هادو هما اللي غادي يبقاو عندي. إلا جيت دويت على لي زيطا ماكروسكوبيك، عندي عاوتاني وحدة الفوق وحدة لتحت، وحدة الفوق وحدة لتحت، وحدة الفوق وحدة لتحت، وحدة الفوق وحدة لتحت. إذا هادو كاملين كيتشابهوا، الرابعة والخامسة والستة والسبعة. كنلقى بأن الثمانية هي نفس التسعود، عندي جوج ديال لي بارتيكيل الفوق، زيرو لتحت، جوج الفوق، زيرو لتحت. إذا هادو كيتعتبروا ليا إيطا ماكروسكوبيك وحدة. إذا في التوتال كنلقى بأن عندي فقط 2 زيطا ماكروسكوبيك. ندوي دابا على لي زيطا ميكروسكوبيك. لي زيطا ميكروسكوبيك كنلاحظ أيضا بأن الربعة كتشبه الخمسة، ولكن هي 4 إيدونتيك ل5، ولكن هاد 4 والخمسة راه ماشي بحال 6. واخا كاين عندي بارتيكيل الفوق وبارتيكيل لتحت، مي هاد البارتيكيل كاين عندها واحد ليطا كونتيك وحده، وهاد البارتيكيل الثانية عندها إيطا كونتيك مختلفة عليها. إذا هادو كيتسموا دابا 2 زيطا ميكروسكوبيك. كذلك بالنسبة للستة والسبعة، 6 والسبعة راهم إيدونتيك، دونك كيتعتبروا ليا واحد ليطا ميكروسكوبيك وحدة. وكذلك بالنسبة للثمانية والتسعود راهم كيتعتبروا ليا إيطا ميكروسكوبيك وحدة. إذا في التوتال كنلقى بأن عندي 3 زيطا ميكروسكوبيك.